انت اللي سرقتي التليفون يا نور. والله انا بسرقت حاجه يا عم هاني، مش عارفه انا والله ما عارفه التليفون جيب ازاي. عم هاني كان فينا موبايل نور اخدته، مفيش حاجه والله. ازاي يعني؟ امال هي شافتك بتقول انت خدتي ده موبايل؟ لا انا ما خدتش حاجه والله يا عم انا لو خدته معايا ازاي يا نور؟ انا ما عرفتش هو جيب ازاي والله يا عم هاني، والله انا ما خدت حاجه. امال يعني التليفون جه في جيبك لوحده؟ لا والله ما انا اعرف هو جه ازاي يا عم هاني. والله صدقني يا عم. طب يلا يا نور توكلي على الله، انت حراميه. صدقني بس والله. يلا توكلي على الله. مش عارف ايه ده؟ مش عارف ايه ده؟ ازاي تسرق التليفون عين عينك كده؟ معرفش ده، انا ازاي مش هكلمها تاني ولا اعرفها تاني؟ ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ماشي يا حبيبي توكلي على الله. عايز حاجة مني؟ ربنا يخليك يا عسل. سلام. ايه؟ عايز كارت؟ كارت بكام؟ 10 جنيه. تصدق البنت تسرق التليفون من قدام عيني؟ ما باخدش بالي خالص. انت مش معايا ولا ايه؟ انت مع التانيين. ماشي حبيبي. مش عارف والله ايه ده. اسمك التليفون؟